Bonjour tout le monde, dans cette vidéo on parlait la loi Bernoulli. في هاد لا فيديو غادي نحاولوا نديرو معكم يعني التتمه ديال البروبابيليتي اللي هي ديجا كنا توقفنا يعني في لاغبا بوندوري. شفنا لا لوا دو بواسون، شفنا لا لوا بينوميال ما تنساوش تشوفوهم. وهنا غنشوفوا اهم لوا اللي هو لا لوا بيرنولي. صراحه هاد لا لوا بيرنولي فهو تقريبا بحال كنقولوا كيكون لا لوا بيرنولي عاد باش كيولي عندنا لا لوا بينوميال. دونك غالبا ما كيتحطش بزاف. شنو هو هاد لا لوا بيرنولي؟ غنحاول نعطيكم واحد الاختصار ونديرو معاه واحد ليكزيرسيس بالزربه باش ما يكونش طويل، باش هكا يعني تعرفوا كلشي حتى حاجه ما تزقلوها. عندنا سي اون اكسبيريونس الياتوار كي دو ريزولتا بوسيبل. يعني هاد لا لوا بيرنولي كيكونوا فيه جوج ديال لي ريزولتا اللي كيكونوا بوسيبل، يعني جوج النتائج. يا اما كيكون عندنا لي سوكسي اللي هما بي، ولا لي شيك، ولا كيتسماو كذلك لو نون سوكسي. يعني لي سوكسي اللي هما بي مثلا انا غنعطيكم واحد المثال. وللشيك هو واحد موان بي اللي هو كتساوي لنا كا. فوالا مثلا عندنا واحد اون بياس دو موني مثلا فيه 6 ديال الاوجه ياك. ماشي عندنا اون بياس دو موني، مثلا عندنا واحد النرد، زعما النرد داك اللي فيه 6 ديال الاوجه. انا بغيت نطيح في الرقم 5، يعني ابغى نطيح في الرقم 5. شحال هو الاحتمال ان نطيح في الرقم 5؟ هو 1 من 6، لانه عندنا حنا 1 2 3 4 5 5 6. فوالا، يعني الاحتمال انني باش نجي في السوكسي هو 1 من 6، يعني اللي هو 5. ولكن الاحتمال باش نطيح في لو شيك، يعني يعني ما نجيبش هذاك الشيء الصحيح اللي هو كا لو نون سوكسي. شنو هو؟ هو ساهل، هو 1 موان 1 على 6. فوالا، هو 1 موان بي اللي هو درت لكم هنايا، يعني 1 موان 1 على 6. دونك هذا هو يعني باختصار شنو هو لا لوا بيرنولي. لا لوا بيرنولي كيكون عندنا فيه جوج ديال لي ريزولطا بوسيبل، يا اما لي سوكسي بي ولا ليشيك. فوالا، و حاجه سهله فيه حتى هو. يعني الفاريونس ديالو شنو كيفاش كيكون؟ الفاريونس ديالو هو بي فوا كا، و ليسبيرونس فهو كيساوي بي. الا عقلتو هذيك في لا لوا بينوميال شنو كان الفاريونس ديال الاخر؟ يعني الفاريونس ديال لا لوا بينوميال نفس لا فاريونس ديال لا لوا بيرنولي، يعني بي فوا كا. ولكن ليسبيرونس يعني ديالهم، هذاك ليكسبيرونس ديال لا لوا بينوميال كان هو ان فوا بي فوا كا، يعني ان فوا بي فوا كا. ولكن هذا ليسبيرونس ديالو هو يعني هو بي. دونك ليسبيرونس ديالو هو بي، يعني هو هذاك لو سيكسي، ماشي لو نون سيكسي، لو سيكسي. ولي كارتيب ديالو بطبيعه الحال هو الجذر ديال الفاريونس. دونك الجذر ديال هاد بي فوا كا. دونك ساهله حتى هو، ماشي شي حاجه صعيبه، يعني انكم تحفظوا يعني هاد العلاقات اللي انكم غتحتاجوهم. وغندوزو دابا لي زيكزيرسيس. غندوزو لاكزيرسيس واحد. صراحه هاد لا لوا بيرونولي يعني غالبا الا كيتحطوا فيه يعني جوج الاسئله، وكيكون مرتبط لينا بلا لوا بيرنولي، لا لوا بينوميال. يعني كتخرج دوك الاسئله الجوج الاولين وكتهبط كتلقى يعني لا لوا بينوميال. الوغ قالك اون لونس ان دي bien équilibré à 6 faces 1 2 3 4 5 6. On considère la variable aléatoire x qui représente le nombre جوج. فوالا، دونك اسيدي قال لنا كنلونسي واحد ان دي اللي هو كيكون داك النرد اللي كيكون بيان ايكيليبري فيه 6 ديال الاوجه 1 2 3 4 5 6. On considère la variable aléatoire x qui représente le nombre جوج. تمرين واحد هنا شنو قالوا لنا بان العدد جوج هو السوكسي، يعني العدد جوج هو السوكسي، هو بي. هذا هو بي، ها هو عطاوه لينا هنا. دونك هذا هو السوكسي. وهنا ما عطاوناش كا. دونك شنو هو غيكون كا؟ ديجا وريتهم كنا قلت لكم عندنا دو ريزولطا، يا اما عندنا السوكسي يا اما عندنا نون سوكسي اللي هو لو شيك. دونك تو سامبلومون غيكون هو 1 موان 2، يعني 1 موان بي، يعني 1 موان 2، يعني كيخالف. ضروري انه يكون يخالف لينا بي 1 موان بي. دونك هي 1 موان 2، 1 موان 2. هذا هو كا، هو لو نون سيكسي. دونك هنا قالوا لنا سيدي ديتيرميني لا لوا دو اكس. دائما فاش تلقى يعني بحال هاد، يعني بحال لا لوا بيرنولي كتلقاه محبوس، كيعطيكم غير واحد لو نومبر واحد. كيقول لك مثلا ان فاريابل اليتو كي ريبريزونت لو نومبر جوج، كيحبس، ولا لو نومبر 3 ولا لو نومبر 6. المهم كيبين لك انك راك خدام في لا لوا بيرنولي. الوغ دابا كيفاش غادي نديرو ديتيرميني لا لوا دو اكس؟ حنا عرفناها انه راه لا لوا بيرنولي. غتقول لي انه لا لوا بيرنولي، ولكن من الاحسن انك تكتب لي بحال هكا. يعني غتجي تكتب لي هكا دي ديال اكس هي كتساوي لنا
محصورة ما بين 0 و 1. عندنا هنا هنا غتجي غتقول لي سي لي ريزولطا، يعني ديفيرون 3 سي لي ريزولطا. المهم كتبها ولا غير باش تبين لي سي لي ريزولطا. حنا راه غادي نكتبو ديجا داكشي ريزولطا اي ديفيرون 3 اي ديفيرون 3. فوالا غتقول لي اكس بلي انها كتساوي لنا 0 هي لوشيك، و اكس كتساوي لنا 1. المهم هادو هكا باش تبينو ليه صافي، فهما سوكسي. وعندنا اكس يقول لنا لي لوا بيرنولي اللي هي بي. دونك عندنا رقم 1 اللي هو 2، دونك غتجي هنايا لوا بيرنولي ودير هنا 2 اللي عطاونا. فوالا صافي. من بعد غتجي تكتب لي يعني الفونكسيون دو ديستريبيسيون. فونكسيون دو ديستريبيسيون كيفاش كتكتب ضروري تكتبوا لهادشي كامل. غتجي هنا نكتب لكم غير فونكسيون دو ديستريبيسيون. ديستريبيسيون ما كتبتهاش كامله. فونكسيون ديستريبيسيون اشنو غتكتب لي؟ هي بي تاع اكس كون اكس اشنو كتساوي لنا؟ بي ديال اكس. ضروري تكتبوا لي هادي الدراري فوا 1 موان بي اس 1 موان اكس. دونك صافي غتحسبها عادي كيف ما ديجا حسبنا. يعني هادي راه عرفناها شنو يعني 1 موان بي راه عندنا هي 2. وهاد دونك بلاتي نشوف فوالا. يعني هادي هنا كتعوض هنا هنا 1 على 6 يعني اللي هو بي، لانه عندنا حنا 1 من اصل 6. 1 على 6 أس إكس فوا يعني 1 على 1 ناقص 1 على 6 أس 1 ناقص إكس. صافي وغتخليها عادية بحال هكا ديال لا فونكسيون دو ديستريبيسيون. نكتبها لكم من الأحسن. دونك هي 1 على 6 أس إكس فوا 5 على 6 اللي غتحسبها اللي هي 1 على اللي هي 1 ناقص 1 على 6 أس 1 ناقص إكس. فوالا تخليها بحال هكا صافي. دابا هنا غدوز قالك اسيدي تيرميني ليكسبيرونس الفاريونس وليكسبيرونس. ليكسبيرونس راه هما يعني ليسبيرونس تاعت اكس شحال كتساوي لينا؟ ليسبيرونس تاعت اكس هي بي، هي العدد بي. دونك هي بي راه ديجا حسبتيه. والفاريونس تاع اكس شنو هو بي فوا كا اللي هو لو نومبر سوكسي، يعني لو نومبر سوكسي يعني لو نون سوكسي عفوا. واللي كيرتيب راه هو الجذر تاع هاد لو فاريونس. صافي غتحسبها عادي ماشي شي حاجه، يعني تيبقى داكشي غير كالكول ما يعني عادي داكشي. فوالا هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. يعني ما كاين شي حاجه صعيبه في هاد لا لوا بيرنولي صراحه، يعني ساهل داكشي بزاف. يعني طبق غير العلاقات وانك يكفي انك تخرج اي تمرين ديالو. نتمنى لكم التوفيق ونشوفكم فيديو جاي ان شاء الله مع لا لوا جديد.